في تحقيقات في عالم الطب بتبقى مسألة حياة أو موت، والوقت فيها هو أهم عامل. النهاردة هنفتح ملف واحد من أكتر التحقيقات دي غموض وإثارة: لغز التسمم الحاد. تخيلوا معايا المشهد ده، حالة بتدخل الطوارئ، وضعها حرج جدا والسبب مجهول. كل ثانية بتعدي ممكن تكون الفرق. الفريق الطبي لازم يتحول لفريق محققين عشان يحلوا اللغز ده وينقذوا حياة إنسان. طيب يلا بينا نشوف المحققين دول بيبدأوا إزاي. أول وأهم مرحلة في أي تحقيق طبي من النوع ده هي تجميع المعلومات. وهنا المرحلة دي مش مجرد روتين، دي سباق حقيقي ضد عقارب الساعة. التاريخ المرضي هنا عامل بالظبط زي أقوال الشهود في قضية. كل تفصيلة صغيرة ممكن تكون هي مفتاح الحل. إيه المادة اللي المريض أخدها؟ كانت قد إيه بالظبط؟ أي أزايز أو علب فاضية جنبه؟ المعلومات دي هي أول خيط بيمسكه الفريق الطبي. تمام، جمعنا المعلومات الأولية من الشهود. دلوقتي وقت نفحص مسرح الجريمة نفسه، جسم المريض. الجسم بيحكي قصة كاملة، والدكاترة الشاطرين بيعرفوا يقروا العلامات اللي السم بيسيبها وراه. قبل أي تحاليل معقدة أو أشعة، أول حاجة بيبصوا عليها هي الأساسيات: ضغط الدم، النبض، معدل التنفس، ودرجة الحرارة. الأربع حاجات دول ممكن يدونا مؤشرات أولية مهمة جداً عن نوع السم اللي بنتعامل معاه. النقطة المهمة هنا إن كل مجموعة علامات مع بعضها بترسم صورة مختلفة. يعني مثلا لو الضغط والنبض عاليين ده بيخلينا نشك في مجموعة سموم معينة، لكن لو كانوا منخفضين ده بيودينا في سكة تانية خالص. كل علامة هي قطعة في بازل كبير. وفي سر كبير ممكن يكون مستخبي في عيون المريض. حجم حدقة العين ممكن يكون دليل قوي جداً في التحقيق ده. الفرق واضح جداً. الحدقة الضيقة قوي ممكن تكون علامة شبه أكيدة على التسمم بالأوفيونات أو أنواع معينة من المبيدات الحشرية. على الناحية التانية، الحدقة الواسعة بترجح وجود مواد زي الكوكايين. يعني مجرد نظرة واحدة بتختصر ساعات طويلة من البحث. التحقيق طبعا ما بيقفش عند العين. لون الجلد، هل في حروق في الفم، حتى الروايح اللي بتطلع من المريض ممكن تكون دليل. يعني مثلا ريحة التوم دي علامة مميزة جدا لتسمم الزرنيخ. كل دي أدلة بتساعدنا نجمع الصورة الكاملة. طيب، جمعنا كل الأدلة دي. ممكن حد يفتكر إن الخطوة المنطقية دلوقتي هي إننا نجري ورا السم عشان نعرف هو إيه بالظبط. لكن الحقيقة في طب الطوارئ والسموم في قاعدة ذهبية أهم من كل ده. المقولة دي بتلخص كل حاجة: الأولوية المطلقة هي الحفاظ على حياة المريض. يعني لو بيتشنج هنعالج التشنجات، لو حرارته عالية هنعالج الحرارة. معرفة نوع السم خطوة مهمة، لكنها بتيجي بعد ما نطمن إن المريض نفسه مستقر. العلاج بيمشي بخطوات مرتبة جدا. بنبدأ بالأعراض اللي ممكن تسبب الوفاة في دقايق، بعدها بننتقل للدعم العام للجسم زي المحاليل والتغذية، وفي الآخر خالص لو عرفنا السم وكان ليه طرق متوفر بنستخدمه. الأولوية دايماً لإنقاذ الحياة في اللحظة دي. بعد ما حالة المريض استقرت بيبدأ التفكير في الخطوة اللي بعدها: إزاي ممكن نتخلص من السم اللي لسه موجود جوه الجسم؟ ده طبعاً لو كان الإجراء ده آمن وضروري. أول طريقة ممكن تيجي في بال أي حد واللي بنشوفها كتير في الأفلام هي إننا نخلي المريض يرجع. زمان كانوا بيستخدموا دواء اسمه شراب الإبيكاك مخصوص عشان يعملوا كده. بس السؤال المهم، هل دي دايماً الخطوة الصح؟ الإجابة هي لأ طبعاً، الموضوع مش بالبساطة دي خالص. إننا نخلي المريض يرجع ممكن في حالات معينة يكون أخطر من السم نفسه. تخيلوا لو بلع مادة كاوية، الترجيع هيخلي المادة دي تحرق المريء مرة تانية وهي طالعة. قرار زي ده محتاج تفكير عميق جداً. طيب لو الترجيع خيار خطر، إيه البديل؟ هنا ممكن الأطباء يلجأوا لإجراء تاني، وهو غسيل المعدة، أو زي ما الناس بتسميه ضخ المعدة. وبرضه غسيل المعدة لشروطه وقواعده. بيكون فعال جدا لو اتعمل في أول كام ساعة، لكنه ممنوع تماما في حالات تانية زي التسمم بالكيروسين مثلا، عشان خطر دخول الكيروسين للرئة عالي جدا وممكن يكون قاتل. كل قرار بيتاخد بالميزان. لحد هنا ممكن يبان إن الموضوع ماشي بخطوات واضحة، لكن الحقيقة إن كل حالة تسمم هي لغز مختلف تماماً عن اللي قبله. في متغيرات كتير بتخلي كل قضية فريدة من نوعها. وعشان نفهم النقطة دي كويس، خلينا نسأل سؤال: هل فعلاً التركيبة الكيميائية للمادة بتفرق؟ الإجابة هي وبتفرق جداً لدرجة لا يمكن تخيلها. المثال ده عبقري وبيوضح الفكرة بالظبط. بصوا كده على المركبين دول من الباريوم. الأول هو كربونات الباريوم، وده مادة سامة بتستخدم في سم الفئران. التاني هو كبريتات الباريوم، وده غير سام تماماً لدرجة إننا بنشربه للمرضى كصبغة في الأشعة. الفرق الكيميائي البسيط ده هو الفرق بين الموت والحياة.
وده بياخدنا لمجموعة عوامل تانية ليها علاقة بالسم نفسه. الجرعة قد إيه، المادة كانت غاز ولا سائل، دخلت الجسم إزاي، كل العوامل دي بتغير من تأثير السم بشكل جذري. ومش بس السم هو اللي بيفرق، الشخص نفسه كمان عامل مهم جدا في المعادلة. سن المريض وحالته الصحية العامة بتلعب دور كبير في طريقة تفاعل الجسم مع السم. التحقيق لازم ياخد كل ده في الحسبان. في النهاية لما نجمع كل الخيوط دي مع بعض، من أول تجميع الأدلة وقراية علامات الجسم وقرارات العلاج الحاسمة والأخذ في الاعتبار كل المتغيرات دي، بنلاقي نفسنا قدام تحقيق طبي معقد ومثير. والسؤال اللي بيفضل هو: هل في قصة بوليسية في عالم الطب ممكن تكون أكتر تشويقاً من دي؟